إذا بتراجعوا فيديوهاتي صرت 1000 مرة مجاوب على هذا السؤال، 1000 فيديو صرت هامن عن هذا الموضوع. شو حسبة الانتقال؟ شو حسبة الانتقال؟ شو الانتقال؟ هي مثلا كرتونة بطاطا بتبيعها. انتقال ملف واسع، هي يمكن أكثر عملية معقدة بدوائر الدولة كلها. في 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 ورثة بدها تنتقل، في أرث بده ينتقل من ناس متوفيين لورثة. كل ورثة إلها قيمتها، إلها حسبتها، إلها تكاليفها، وإلها مصاريفها، وإلها رسومها وضرايبها. شو ما بينسأل هذا السؤال يا جماعة؟ صرت يعني كثير صرت موضح، يعني نفس بترجع بتسألوا نفس السؤال بنفس الدوامة. هيك هذا ما بينسأل هذا السؤال بهالطريقة. كل ملف له معطياته، له رسومه. هلا مثلا شقفة أرض بالجبل، مثل شقفة الأرض على الرمل البيضاء مثلا، كل شيء له شيء يا جماعة. بس هي خليها، يعني ما بقى تسألوني هيك أسئلة، الله يخليكم. يعني هلا يعني هذا يمكن الفيديو المليون برجع بعمله عن نفس الموضوع.